السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقة. كما عودتكم اثاث ثقة دائما كاين جديد. اليوم جبنا لكم chambre bronze au lieu اللي فيها 3 portes، حنا درنا فيها اليوم 4 portes، ودوك نضربوا لمحه عليها ونعاود نشرح لكم هذه ال chambre كيفاش دايرة. تفضلوا معايا وشوفوها. بعد ما ضربتوا عليها لمحه هذه ال chambre bronze، دوك نعتو لكم ان شاء الله ونوريكم كاع، نشرح لكم كيفاش تكون الخدمة تاعها وطول رايكم ان شاء الله. نبدا لكم من الباب اليسار. بسم الله. درنا لها 4 les étagères، الداخل bien propre bien fini، toujours عند اثاث ثقة تلقاو la finition. كي نقولوا 4 طاجيرات نقولوا 5 طبقات، و la finition خاوتي ما نحكي لكمش، خرجت bien propre و bien fini. La garde-robe تاعها درنا لها 2 portes بالزجاج، فيها طاجيره هنايا وهنا تجي التراك تاعكم. نزيدو نروحو للباب troisième كذا ومثله، فيها 4 les étagères يعتبروا 5 طبقات، و la finition خاوتي ما نحكيلكمش، ال finish تاع اللوح يبان. La garde-robe تاعها درنا فيها 2 متر 40، la hauteur تاعها 2 متر 15، درنا لها 2 supports، la couleur marron حاجة ف royal. زدنا لها هنايا الزجاج تاعها، هنا في الباب اليمين واليمين اليسار درنا لها زجاج بال noir. نزيدو ال banquette تاعها خوتي، ال banquette تاعها اللي يخرج 1 متر 60 على 1 متر 90. خدمنا هنا بال anti-tache، l'encadrement تاعو كاع bois. نزيدو لكم petit dossier تاعها كيما تشوفوا في ال grand dossier، تشوفوا في petit dossier capitonnage و avec le bois، حاجة من نوع الرفيع. واش تشوفي la garde-robe، تشوفي les lits، تشوفي la table de nuit، تشوفي coiffeuse. نروحو la coiffeuse les tables de nuit تاعها، درنا لها tiroir بال multiplis، الداخل bien propre bien fini، زجاجيه بال noir على حسب la garde-robe. ودوك نزيد نوريكم la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها درناها style L، درنا لها 4 tiroirs motif واحد، واش تشوفي la garde-robe، تشوفي la coiffeuse وتشوف table de nuit، design واحد toujours. هذا زجاجيه، l'encadrement تاع la coiffeuse كاع bois، كاع bois rouge. خوتي هذه السعر تاعها درناه ب 11800 بالتوصيل بالتركيب على 48 ولاية. خوتي خواتاتي نزيد نوضح لكم، toujours مشاهدين تاعنا يعرفوا هذه الحاجة، راح نوضح لكم. انا دايرين pack promotion، هذا ال pack واش فيه؟ فيه matelas D 30، la garantie تاعها فيها 12 سنة، و toujours ال matelas تاني من منتوجات اثاث ثقة. هذه fabrication تاعنا. نزيدو لكم sommier coffré. اللي قلناه لكم، المشاهدين تاعنا يعرفوا هذا ال sommier، قلناه بكاع bois، مازال عند كلمتنا وخدمناه لكم كاع bois. هذه عند الجزائريين يعتبر deuxième garde-robe. هنا bois rouge، منا bois rouge، مخدوم حاجة bien finie، bien propre، حاجة دير. هذا ال parc قلنا فيه matelas D30، ال sommier coffré، porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف تاع الريش. هذا ال jeu complet، au lieu اللي تشريه انت ب 5 مليون، عند اثاث ثقة ب 3 مليون برك. خاوتي خواتاتي، نتوما commentيو لنا وقلتوا لنا chambre تاع 11 مليون، حنا وجدنا لكم 11 مليون و800 بالتوصيل بالتركيب على 48 ولايه. واش نقول لكم خاوتي، زورونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime، وحنا في الخدمه. سلام.